وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم اجعل القرآن لربيع قلوبنا ونور صدورنا وذهاب همومنا وهمومنا. اللهم اشف صدورنا بالقرآن وزين أخلاقنا بالقرآن وادخلنا الجنة بالقرآن واجعل القرآن شفيعا لنا في يوم القيامة ولا تخزنا في يوم القيامة برحمتك يا أكرم الأكرمين. اللهم إنك عفو كريم تحب العفو فاعف عنا. اللهم إنا نعوذ بك من الرياء في كل أعمالنا برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم تقبل جهدنا وجهادنا لخدمة القرآن برحمتك يا رحيم يا رحمن. اللهم اغفر لجميع المشايخ الكرام برحمتك يا غافر الذنب ويا قابل التوب ويا شديد العقاب ذي الطول لا إله إلا هو إليه المصير. اللهم صل وسلم على نبينا محمد وبارك وسلم وصل عليه.